أهم جهازين في عام 2017 الجالكسي نوت 8 والآيفون 10. أيهم أفضل؟ أيهم أحسن؟ ومن كل النواحي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف، وعلى طلبكم رجعت المقارنات، وأول اثنين لازم نسوي المقارنة بينهم اللي هو النوت 8 والآيفون 10. أساس المقارنة 10 نقاط. هذه ال10 نقاط بإذن الله كل واحدة ستفصل بشكل جدا كبير. الفائدة الأعظم لنا كمستخدمين هي اللي حتأخذ في الاعتبار خلال الأمور ال10، بالإضافة إلى تفاصيل من إلى بإذن الله بنجربها. ونبدأ على طول بالمقارنة. نبدأ بتصميم الجهاز الخارجي. الفخامة، كل الجوالين وصلوا إلى مرحلة فخامة عالية، غير أن الواجهة المنحنية من الأمام والخلف في نوت 8 مختلفة عن النمط المعتاد في الجوالات، فأعطت فخامة أكثر للنوت 8 كونه مختلف التصميم من الحواف الاعتيادية للجوالات. القوة والتصنيع الخارجي ممتاز جدا في كل الجوالين، فالآيفون 10 تحسه صلب، وأيضا النوت 8 كل الاثنين وصلوا إلى مرحلة ممتازة في البناء. المسكة في اليد، وهالشيء خيار شخصي يعتمد على حجم يدك وتفضيلك لأحجام الجوالات، ولكن لازم نوضح أنه النوت 8 أطول من الآيفون 10 ب2 سنتيمتر تقريبا، وهالطول بسبب الشاشة الأكبر. مكان البصمة، في النوت 8 مكان البصمة جنب الكاميرا، يبيلها شوية تعود. على اليد اليمين أسهل من اليد اليسار في الاستخدام. ما راح يمديك تفتح الجهاز بالبصمة وهو محطوط على الطاولة، ولكن يمديك تستخدم الأنماط الأخرى مثلا كماسح القزحية وأيضا الرقم أو نفس كلمة السر. الآيفون 10 ما في بصمة أصلا، فتم الاستغناء عنها من أبل واستبدلوها بالفيس آي دي لفك الجوال بوجهك. تقنية أول مرة تتبناها أبل في جوالاتها، وأيضا لك أن تستخدم نمط فك الإغلاق مثل الرقم اللي تقدر تحطه على طول على نفس الشاشة لو الجوال موجود على الطاولة. بروز الكاميرا في النوت 8 ما في بروز كبير جدا، وفي برواز خفيف واضعينه حول كامل التقنيات الخلفية لحماية العدسة أثناء سقوط الجوال. أما الآيفون 10 فبروز الكاميرا جدا كبير، وبيكون الجوال غير مستوي على الأسطح، والكاميرا الخلفية غير محمية من السقوط، وكل الجوالين جسمهم الأمامي والخلفي من الزجاج. فالنوت 8 من غوريلا جلاس من الجهتين، والآيفون 10 محمي من الجهتين بزجاج مدعم، وللآيفون برواز من الألمنيوم اللماع. بشكل عام فالنوت 8 كفته ترجح في هذه النقطة، لأنه وصل لمرحلة تطور في نفس السلسلة جعلت كامل متطلبات المستخدمين من ناحية الشكل الخارجي يتم تواجدها، بالذات لو تكلمنا على بروز الكاميرا ووجود البصمة. نروح للشاشة. الآيفون 10 شاشته من نوع سوبر ريتنا HD ديسبلاي بحجم 5.8 إنش وكثافة بكسلات 458 بكسل في الإنش الواحد. تدعم ال HDR10 ودولبي فيجن، تقنية 3D تاتش في كامل الشاشة. الألوان ممتازة، وقدرة السطوع 625 نتس، وسريعة الاستجابة. وحجم الشاشة أخيرا لو تكلمنا عليها 1125 في 2436 بكسل. أما النوت 8 فشاشته 6.3 إنش من نوع سوبر أموليد بكثافة بكسلات 522 بكسل في الإنش الواحد، أعلى ب77 بكسل تقريبا في الإنش الواحد من الآيفون 10. تدعم الشاشة أيضا ال HDR10 وتقنية 3D Touch، ولكن فقط في الشريط الأسفل وزر المنزل. أما الألوان فأيضا ممتازة، والسطوع ضعف الآيفون 10 تقريبا ب 1200 نتس بأداء ممتاز تحت نور الشمس، وسريعة الاستجابة. وحجمها أخيرا هو 1440 في 2960 بكسل. بشكل عام فأبل أول مرة تستخدم شاشات الأولد، وضبطت مع سامسونج كفاءة الألوان الخاصة بشاشات الآيفون 10 عشان تتميز فيها. هنا أوضح أنه شاشة الآيفون 10 من تصنيع شركة سامسونج، واللي من زمان قامت بتبني شاشات الأموليد لجوالاتها. أما النوت 8 فشاشته سوبر أموليد هي الجيل الثالث بحواف للشاشة، من خلالها أيضا تقدر تحصل على أوامر إضافية وكمان مسكة أفضل للجوال. كفة النوت 8 أيضا ترجح في نقطة الشاشة، وذلك من ناحية السطوع والكثافة الأعلى للبكسلات. ولازم نقدر أن الآيفون 10 ال 3D Touch موجود فيه في كامل الشاشة، ويعتمد على الأشخاص لو هم يستخدمون هذه التقنية أو لا. المعالج في الآيفون 10 هو ال A11 Bionic، والذاكرة 3 جيجا بايت حسب بعض المواقع. أما النوت 8 فمعالج الإكسينوس 8895 في النسخة اللي موجودة في الشرق الأوسط، والذاكرة 6 جيجا بايت. أندرويد مقابل iOS، ولازم هنا نجي للإصدارات، وكل الجوالين بيحصلوا على آخر إصدار، وعندك إمكانية تغيير الخطوط والتعديل أكثر كما تعودنا عليها في نظام الأندرويد،
ونظام اعتدنا على اتزانه فأكيد iOS. التطبيقات كثيرة في كل الجوالين والجودة أعلى في نظام iOS بالتأكيد، وهناك مزايا مثل تقسيم الشاشة والشاشة العائمة موجودة في النوت 8 في نظام الأندرويد، وأيضا من إضافات طورتها سامسونج في الواجهة التشغيلية للنوت 8. هنا كفة الآيفون 10 تفوز بنظام iOS 10 وجودة التطبيقات، ولازم نقدر نظام الأندرويد هنا كونه أكثر مميزات مبتكرة من اختصارات وسرعة وصول موجودة معه. حتى حركة تشبه 3D Touch تقدر تلاقيها على أي تطبيق، المس التطبيق لمدة ثواني وبيطلع لك نفس الأوامر. النوت 8 يدعم شريحتين وأيضا شريحة وكرت ذاكرة لو أحببت. الآيفون 10 ما يدعم لا شريحتين ولا كرت الذاكرة. الواي فاي مع آخر نمط وتردد الAC مدعوم في الاثنين مع دعم واي فاي دايركت في نوت 8، والبلوتوث 5 الجديد مدعوم في الجهازين أيضا. تقنية NFC مدعومة في آيفون ولكن مغلقة المنظومة، فاستخدامها محدود ومنظومتها أكثر عملية في النوت 8، فتفيد في مشاركة الملفات والتعرف على أكثر أجهزة البلوتوث اللي داعمة لتقنية NFC. المشاركة مع الحاسب بالنوت 8 أكيد أفضل كون أنه النظام أندرويد، وأيضا كون في مشاركة فورية بالبلوتوث مع أي نوع من الأجهزة، وهذا الشيء غير ممكن مع منظومة آبل وليس فقط في الآيفون 10. ممكن وصل الآيفون بالماك بيكون سهل نوعا ما، وإذن على توصيل النوت 8 أو أي جهاز أندرويد على الماك يحتاج غالبا لتطبيقات جانبية مساعدة. المساعد الشخصي في آبل هو سيري، وفي نوت 8 هو بيكسبي. الأول صار له أكثر من سنة والثاني جديد، فهنا لازم اختبار فعلي للتوضيح الأنسب. فوش رأيكم؟ لايك لأداء الاختبار ومن عيوني أبش. الحين ما ننسى أنه في مساعد أيضا جوجل موجود للاثنين، ومساعد كورتانا يمديك تحملهم من متجر التطبيقات. في النوت 8 أيضا ميزة فتح نسختين من نفس التطبيق، مثل 2 واتساب أو 2 سناب شات وكذا، يعني بحسابات مختلفة لنفس التطبيقات المدعومة. بشكل عام فالاتصال والمشاركة على أجهزة الأندرويد ممتازة مع أكثر الأجهزة المختلفة، وأيضا دعم النوت لكثير من وسائل الاتصال شيء ممتاز يميل الكفة للنوت 8 مع ميزة فتح أكثر من نسخة لنفس التطبيق. هنا أذكر بأن المقارنات أمامكم بالأرقام والتقنيات، وهالمقارنات من حقك تتفق معها أو تختلف معها، وتظل الأرقام والتقنيات حقائق، والنظرة الشخصية وأسلوب استخدامك خيار يتغير من شخص إلى آخر. طرق الحماية والأمان تتوفر في الآيفون 10 ميزة الفيس آي دي، واللي تجيبها آبل لأول مرة في هذا الجهاز. أيضا في معالج داخلي لحفظ بصمة الوجه والمحافظة عليها في الجهاز وليس على السحابة. توثق الشراء من خلال وجهك والنقر على زر التشغيل مرتين، وأيضا توثق الأوامر عن طريق وجهك. تقنية جديدة ورايقة، ولكن التوأم خدعوها. طبعا قليل في توائم في العالم، فهذا ليس معيار أبدا ولا مقياس على قلة فعالية نفس الطريقة. الطريقة الثانية المتوفرة لفك الجهاز من خلال الرقم السري. النوت 8 البصمة في جيلها الثالث، وأدائها سريع، وأيضا تساعد في تشفير الملفات والمجلدات، وأيضا تستخدم زر البصمة بشكل سريع والرد على المكالمات لو أنت حبيت. وعندك خيار قزحية العين لفك الجهاز واللي ما خدعوا التوائم، وأيضا عندك للشراء تقدر تفعل هذه الخاصية، وموجود عندك التعرف على الوجه، وأيضا عندك الرقم السري والرمز السري. 5 خيارات أمان للتحقق في الجهاز ومختلف المواقع، وأنت تختار الأنسب لك ولاستخدامك. وأيضا من ناحية تشفير نفس المجلدات عندك إمكانية السكيور فولدر، المجلد الآمن. فإذا تبغى تشفر ملفات أو تطبيقات أو أشياء، عندك ميزة السكيور فولدر موجودة، اللي هي نظام حماية نوكس اللي حتى في البنتاغون يستخدموه، وهذه موجودة على النوت 8 من يوم ما تشتريه. فبإمكانك من خلال بصمتك تصير الصور مشفرة. إلى الحين نتمنى هذا الشيء يكون موجود على منظومة الآيفون نفسها، سواء بالبصمة أو بالوجه، إنه نشفر الملفات فتعطيك أمان أكثر، وهذا شيء قارنا. من ناحية الخيارات فهي أكثر في النوت 8 مما يرفع الكفة له، فيتفوق النوت 8 في خيارات الأمان وطرقه. الكاميرات نبدأ بالأرقام. فالآيفون 10 له كاميرتين خلفيتين كلهم 12 ميجا بكسل، واحدة عريضة بفتحة عدسة 1.8، وتليفوتو 2.4، تقريب بصري ضرب 2، نمط بورتري مع إمكانية التعديل على الصورة في هذا النمط بعد ما تلتقطها، وكمان في أنماط البانوراما والمربع وخيارات أخرى ثابتة على الكاميرا. والنوت 8 له كاميرتين خلفية 12 ميجا بكسل، واحدة عريضة بفتحة عدسة 1.7، وتليفوتو 2.4، تقريب بصري ضرب 2، نمط اللايف فوكس واللي هو البورتري، ويمديك تعدل على الصورة في هذا النمط أيضا بعد التقاطها.
وفي نمط التصوير اليدوي واللي يحولك الكاميرا لشبه احترافية تمكنك من تغيير الإعدادات، وفي أنماط أخرى للتصوير بانوراما ورقمي ويدوي وأشياء زي كذا، وأنت تختار النمط اللي تبيه وتقدر تحمل من المتجر أنماط أخرى إذا توفرت. هذا الصوت الحين من الآيفون 10 للتوضيح، قاعد أتكلم بمسافة متساوية بين الجوالين تقريبا. الحين ننتقل للصوت في نفس النوت 8. الشمس موجودة يمين، فلما نروح على الشمس المفروض أنه يجي الهاي دايناميك رينج. اللقطة هذه المفروض يكون فيها الهاي دايناميك رينج أجمل. ولاحظنا أنه مايك النوت 8 أفضل في ارتفاع الصوت، والآيفون 10 أنقى ولكن أخفض بفرق واضح. في لقطة سطوع الشمس اللي أمامكم نلاحظ الإضاءة أكثر في النوت 8 رغم مواجهة الشمس، وبالتالي التفاصيل أكثر. لقطة الآيفون 10 أقل إضاءة في مواجهة الشمس وأقرب للواقعية. في الخطوات البطيئة أيضا المثبت البصري على الآيفون 10 أفضل أداءً، ومع الجري أيضا الفرق واضح لصالح الآيفون 10. والآيفون 10 ونوت 8 معالجة الصورة فيهم جدا ممتازة من هذه المسافة. الأسود أكثر سوادا في الآيفون 10 والإضاءة أكثر في نوت 8، والخيار أيهم أفضل يعتمد على المستخدم. مع التقريب البصري الثنائي في كل الجوالين، التشويش يبدأ يظهر في آيفون 10 مع صور مرضية في كل الجوالين، والإضاءة أكثر في نوت 8، والخيار أيهم أفضل يعتمد عليك أنت. ومع أقصى تقريب ممكن في كل الجوالين، التشويش صار واضح في الآيفون 10، والتفاصيل ما زالت أكثر وضوحا في النوت 8 لأخذه إضاءة أكثر. ننتقل لصورة البورتريه. مع مواجهة الشمس ال HDR أفضل في نوت 8، مع التقريب الثنائي أيضا أكثر وضوحا في نوت 8. في مواجهة الشمس بدون ما أكون أمام الكاميرا، الآيفون 10 أجمل كتصوير بتقنية ال HDR. الكاميرا الأمامية وتصويرها في تشبع الإضاءة أكثر على النوت 8، والتفاصيل أكثر على الآيفون 10. من ناحية الأرقام، فالكاميرا الأمامية في نوت 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4 وزاوية 80 درجة، وتدعم أنماط تصوير مثل السيلكتيف فوكس والوايد سيلفي والأنماط اللي تقدر تحملها من المتجر. الكاميرا الأمامية على آيفون 10 7 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2 أوتو HDR ومجموعة حساسات إضافية مكنت الكاميرا الأمامية من أخذ صور بورتريه بالإضافة للفيس ID. مسألة صور البورتريه في العزل الرقمي تحتاج شوية شغل. كفة ترجح عند الآيفون، فالمثبت البصري جدا جميل في تثبيت الصورة، بالإضافة إلى أنه الصور رايقة وألوانها جدا ممتازة. وأيضا نقدر النوت وكمية الأنماط اللي تقدر تحملها على الكاميرا وتعطيك خيارات تصوير أكثر. الصوت النوت 8 فيه سماعة خارجية واحدة وفي منفذ سماعة. الآيفون 10 فيه سماعتين خارجية، واحدة في الأسفل وواحدة في الأعلى، وما فيه منفذ سماعة. الصوت النوت 8 فيه سماعة خارجية واحدة وفي منفذ سماعة. الآيفون 10 فيه سماعتين خارجية، واحدة في الأسفل وواحدة في الأعلى، وما فيه منفذ سماعة. السماعة اللي تجي في كرتون السامسونج هي من نوع AKG، والسماعة اللي تجي في كرتون الآيفون سماعة أبل الخاصة، ويجي معاك وصلة عشان تقدر تستخدم سماعاتك العادية على نفس منفذ اللايتنينج. وما يمديك في الآيفون 10 أنك تشبك الشاحن والسماعة في نفس اللحظة إلا إذا اشتريت قطعة خارجية من بعض المزودين. من ناحية الصوت يفوز عندنا الآيفون لأنه في سماعتين، سماعة فوق وسماعة تحت، يعني حتى لو يدك بالغلط مسكت الجوال هتلاقي أن الصوت قاعد يجيك بشكل جدا رايق. فهنا قوة الصوت ونوعية الصوت تعطي الكفة للآيفون 10. والتقدير يروح لنفس شركة سامسونج لوجود منفذ السماعة، وأيضا أنك تقدر تستخدم السماعات وقت ما بغيت وتشبكها في منفذ سماعة وتستخدم السماعة المفضلة لك بدون ما تعتمد على أدابتر. البطارية، تنويه في بداية البطارية أن الاستخدام بالتأكيد يختلف من شخص إلى آخر. أول شيء نبدأ بالأرقام. النوت 8 بطاريته 3300 ملي أمب، الآيفون 10 بطاريته 2716 ملي أمب تقريبا. من ناحية المنفذ في النوت 8 هو USB 3 من نوع C، أما الآيفون 10 فالمنفذ فيه هو اللايتنينج. نوت 8 يدعم الشحن السريع من نوع كويك تشارج 3، ويجي الشاحن في نفس الكرتون. والآيفون 10 يدعم أيضا الشحن السريع، ولكن الشاحن لازم تشتريه ويكلف تقريبا $100 مع السلك الخاص فيه إذا اشتريت الشاحن المعتمد من نفس شركة أبل. الشحن اللاسلكي السريع متوفر للنوت 8، والشاحن تقدر تشتريه ب$160 تقريبا، وتقدر
تشحن الجوال بقدرة 30 واط. في الآيفون 10 الشحن اللاسلكي متوفر ولكن ليس السريع، والشحن بيكون بقدرة 7.5 واط، وعليك أنك تشتري شاحن بحوالي 160 ريال. من ناحية أنماط توفير الطاقة، ففي النوت 8 عندكم الباور سيفنج، وأيضا عندكم الألترا باور سيفنج، وفي الآيفون 10 في باور سيفنج فقط. ففي البطارية أيضا ترجح الكفة عند النوت 8 كمنظومة، وإنه الشاحن السريع يجي في الكرتون وما تحتاج استثمار إضافي علشان تحصل على هذه الخاصية، مع التقدير بالتأكيد لا نفس بطارية الآيفون في الاستهلاك مع البرامج بدون استخدام سناب شات طبعا، واللي دائما يصرف البطارية على كل الجوالات. خدمات ما بعد الشراء، كل الجوالين يجي معهم الضمان حقهم، وأبل لهم خط دعم في المملكة وبعض الدول العربية ورقمهم في وصف الحلقة، وسامسونج لهم خط دعم في المملكة وبعض الدول العربية ورقمهم أيضا في وصف الحلقة. الإكسسوارات متوفرة أيضا لكل الجوالين. الضمان على كل الجهازين ممتاز ويمتد إلى 2 سنين. ومن ناحية النوت في المملكة في ضمان إضافي لأول 6 أشهر لاستبدال الشاشة لو انكسرت عليك بسعر رمزي. من ناحية الآيفون 10 بإمكانك استبدال الجهاز لو انكسرت شاشة جهازك، لأن ما في نظام تصليح شاشة، وبيكون التكلفة عليك 2400 ريال. وفي نظام عند شركة أبل حسب الدعم الفني والوكيل اللي كلمناهم في المملكة العربية السعودية، إنه أي عطل يصير في جوالك يتم استبداله لو الغلط منهم، لو هو موضوع تصنيعي بشكل مجاني يتم الاستبدال. لو المشكلة منك وفي استخدامك فالآيفون 10 يتم استبداله لك بجوال ثاني، ولكن عليك أنك تدفع 2450 ريال. النوت 8 يجي معاه قيمة ممتدة مثل تطبيق تجول يعطيك 300 ريال خصم على أي فندق حجز في العالم، وأيضا تطبيق مخصص للمملكة اللي هو الجالكسي انترتينر، وفي برضه خصومات وعروض لأصحاب النوت في المملكة العربية السعودية. في تطبيق الآيتونز المحتوى الصوتي من أبل، وكمان في الكيو من سامسونج. أبل ليس من عادتها في دول العالم أنها تنزل تطبيقات تعطي عروض وإمكانيات لسوق معين، وأتمنى أنه هذا الشيء يتم تبنيه مستقبلا. من ناحية الخدمات اللي سبق ذكرها، فالنوت 8 كفته ترجح في القيمة الممتدة والسعر وما بعد الشراء. هذه ما يبي لها تفصيل كثير. فالآيفون سعره 4200 ريال تقريبا حسب السعر الرسمي لسعة 64 جيجا بايت، وعندك اللونين الفضي أو السبيس جراي اللي هو الرمادي، مع ملاحظة يبي لك 300 ريال للحصول على شاحن أبل المعتمد للشحن السريع بالسلك. أما النوت 8 فالسعر 3300 ريال مع شاحن سريع يجيك في نفس العلبة، وعندك 3 خيارات للألوان: ذهبي، فضي، أسود. كفة السعر عند النوت 8 بالتأكيد كمية الأشياء الإضافية اللي تجي مع نفس النوت تهون عليك 3200 ريال اللي انت بتدفعها على هذا الجوال. ولكن لما نتكلم على الآيفون 10 فالمبلغ الإضافي الضخم اللي انت قاعد تدفعه على نفس هذا الجوال ووصلوا إلى 5000 ريال يشكل عبء، فأكيد الكفة هنا عند النوت. وفي الختام، من خلال كل هذه النقاط تجد كفة النوت 8 ترجح عدد أكثر من نفس الآيفون 10. كانت هذه 10 نقاط اللي اختبرناها وقارنا بينهم. كان بإمكاننا ناخذ التفاصيل أعمق بكثير من كذا، ولكن فضلنا يكون المستخدم هو الجهة الأعلى. ما حطينا بعين الاعتبار الشركات نفسهم قد ما يكون المستخدم هو نفسه إيش حيستفيد والأشياء اللي تمكنه من تحقيق معادلة أكثر. والمقارنات أكيد بما أنها رجعت عندنا جوالات كثيرة لازم نقارن بينها، وأنتوا قولوا لنا مين لازم نقارن. هذه المقارنة انتهت. نقدر نقول إنه النوت 8 يعطي قدرة وكفاءة وإمكانيات أكثر للمستخدمين من الآيفون 10، فعشان كذا نقدر نقول هذه المقارنة كانت في كفة النوت 8. لا تحرمونا من تعليقاتكم وأيضا من مشاركاتكم معنا في نهاية الفيديو كل فيديو. أتمنى رب العالمين وفقنا في هذه المقارنة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.